واش البرمجة غادي تختفي مع ال AI وال vibe coding؟ Voilà، اليوم بزاف ديال الناس تيقولوا بلي مجال البرمجة قرب يسالي، حيت دابا كاين ال AI اللي يقدر يكتب الكود كامل في ثواني. Par exemple، كتقول غير build me a website و ال AI كيخرج لك ال front end. Voilà، كيخرج لك ال front end كاملة وكيخرج لك aussi ال back end، ومن بعد يقدر يخرج لك حتى ال database لا بغيتي. Voilà، donc دابا السؤال المهم هو واش فعلا ال développeurs غادي يختفيو؟ ال AI كيكتب الكود اسرع من المبرمجين. دابا كاينين بزاف تاع les tools، voilà، AI tools، بحال par exemple كاين ChatGPT، كاين GitHub Copilot، كاين Claude، كاين Gemini. Voilà، هاد الادوات تقدر تكتب لك مئات الاسطر ديال الكود في ثواني. Donc شي حاجة اللي كانت كتطلب ساعات ولات كتدار في دقائق. Donc هنا بدا التخوف تاع les développeurs. Voilà، الا كانت par exemple tool AI tools بحال par exemple ChatGPT كتكتب لينا الكود كامل، donc علاش غادي نحتاجو les développeurs؟ و aussi بان عندنا واحد المصطلح اخر اللي هو شنو هو؟ ال vibe coding. Donc ال vibe coding هو واحد الطريقة جديدة في البرمجه. بدل ما تكتب ال code line by line، كتشرح الفكرة ديالك لل AI. مثلا كتقول build me a REST API with authentication، وال AI كيولد لك الكود كامل، يعني كي générer كاع الكود تاع ال REST API. بمعنى اخر، انت كتفكر وال AI كيكتب الكود، يعني انت كتفكر وكتعطي les ordres لل AI وال AI كيكتب لك ال code. Donc السؤال دابا هو واش فعلا ال développeurs غادي يختفيو؟ الجواب على هذا السؤال هو نعم، يعني بعض ال développeurs غادي يتعوضوا. باش نكون صريح معكم، كاين نوع ديال ال développeurs فعلا مهددين. Donc ال développeurs اللي مهددين هما اللي كيعرفوا juste ال CRUD operation، كيديروا copy paste، واللي كيحفظوا غير ال syntaxe، واللي ما فاهمينش كيفاش ال système خدام. Voilà، هاد les développeurs غادي يتعوضوا، غادي تلقاهم اصلا تعوضوا صافي، يعني jusqu'à maintenant راه كتلقاهم كيتعوضوا. Voilà، ال développeur الحقيقي ما كيتعوضش. Voilà، ال développeur الحقيقي ماشي غير شخص كيكتب الكود، هو شخص كيعرف يحل المشاكل، problem solving، كيعرف تصميم الانظمه، design، system design. Voilà، كيفهم كيفاش ال système خدام. Donc ال AI يقدر يساعدك ولكن ما يقدرش يفكر في بلاصتك. Donc هنا كتوقع aussi فاش كيكون عندك واحد ال programme très complexe، يعني واحد ال programme تاع كتقاد مثلا في واحد ال projet تاع البنكه ولا projet تاع l'assurance ولا voilà، par exemple فيسبوك، كيفاش تخدم داك ال système ديالهم. الفرق الحقيقي بين ال AI و ال développeur: voilà، ال AI just a tool كتعاون les développeurs انهم يسرعوا داك ال processus تاع ال création ديال ال projet. Par contre، ال développeur هو ال brain، يعني ال développeur هو العقل، هو اللي كيعطي الاوامر لدوك ال AI باش انه يقاد له les tasks ديالو. Voilà، donc الا درنا واحد ال comparaison، يعني ال AI just a junior developer، يعني بحال واحد junior developer ولكن سريع بزاف، يعني كتعطيه par exemple واحد الامر كيعطيك كود بزاف. Par exemple، فاش كان خرج ChatGPT في 2021، يعني في 2021، كان ديك الساعة كتعطي par exemple écrire لك par exemple شي sécurité ولا شي حاجه، كيبقى يخربق شويه. Donc mais دابا ولا 2021 كان كيخربق، mais دابا ولا واحد l'évolution كبير بزاف في ال AI، يعني كتعطيه كيبقى يعطيك واحد الكود بحال junior، يعني الا كنتي senior يعني غيسرع عليك الخدمة بزاف. Voilà، ال dev الحقيقي ماشي غير شخص كيكتب الكود، هو شخص كيعرف les architectures، scalabilité verticale، horizontale، كيفاش نديرو scalabilité لل projet ديالنا، sécurité، system design. ولكن par exemple الا كان عندنا un projet في ال production وقع مشكل، donc غيوقف ال système كامل حتى نتسناو داك ال AI يعالجنا ال problème. المستقبل ديال مجال البرمجه: donc المجال ما غاديش يموت، غادي يتطور. Donc قبل كان يكفي انك تعرف l'HTML، CSS، JavaScript، ان واحد ال framework React ولا Angular ولا Vue JS باش انك تخدم. Donc دابا السوق تبدل، donc خاصك تفهم شنو هو ال cloud، شنو هو ال DevOps. دابا فاش كتلقى مثلا كتشوف في شي خدمة في Indeed ولا LinkedIn، كتلقى دائما CI/CD، كتعرف ال Docker، كتعرف شنو هو Git. Voilà، Git خاصك انك تعرفو، كتلقاوه في الخدامي. Donc دابا ال level ولا طلع شويه. يعني وكتعرف system design، par exemple domain driven design، كيكون عاوتاني des questions sur design pattern. Voilà، concernant le DevOps، راه درت واحد ال formation ديال Docker. Voilà، Docker هو ال brain تاع DevOps. Voilà، راه درت واحد ال formation تاع Docker كاملة في la chaîne YouTube، voilà، ياسين تيك. Donc ال AI just a tools، يعني خاصك تعرف حتى aussi ال AI tools. Donc المستوى طلع ولكن الفرص حتى هي طالعين. يعني دابا عوض انهم الشركات في الاول كان كيطلبوا، par exemple كيكون عندهم senior، mid level، كيكون عندهم aussi junior، دابا كياخذوا واحد senior كيدير خدمة تاع 8 تاع les juniors. Voilà، هادشي علاش دابا ال salaires كيكونوا طالعين وحتى الفرص كيكونوا بزاف تاع concernant les seniors اللي كيكون عندهم plus 3 années d'expérience الفوق، وكيطلبوا aussi des expériences في ال Devo، انهم تكون عندهم واحد ال mindset تاع DevOps، يعرفوا ال cloud وال system design. Donc واحد النصيحة ذهبيه، donc ما تحاربش ال AI، donc استعملو. Donc كاينين جوج انواع تاع ال developers. النوع الاول اللي هو كيقول باللي ال AI غادي يخرب المجال، وكاين النوع الثاني اللي كيقول باللي اللي كيستعمل ال AI باش يزيد الانتاجية ديالو. Donc النوع الثاني هو اللي غادي يربح حسب الراي ديالي. Donc قولوا لي نتوما الراي ديالكم في les commentaires. Voilà، الخلاصه، واش البرمجة غادي تختفي؟ Donc البرمجة ما غاديش تموت، donc ولكن ال développeur اللي ما كيطورش راسو هو اللي غادي يختفي. و aussi المستقبل ماشي ديال اللي كيكتب كود حسن، donc المستقبل ديال اللي كيعرف يحل المشاكل، donc ال problem solving. Donc المستقبل، انت ك développeur واش كتعرف تحل، résoudre des problèmes ou non؟ Donc اللي كيعرف يحل المشاكل، toujours problem solving، هو اللي عنده مستقبل. Donc c'est ça، هذا هو الراي ديالي. Donc وانتم قول لي شنو هو الراي ديالكم في les commentaires.